عرفتي شكون هما اكبر اعداء واول اعداء؟ بعدا هما الاولين غاديين يحاربوك وغاديين يدمروك ويفشلوك باش ما تتعلمش اللغة الالمانيه، وهما المعاهد والمدارس اللي غتمشي تبغي تقرا فيهم اللغة الالمانيه. الا تعلمتي اللغة الالمانية بامتياز، وليتي محترف و professionnel في اللغة الالمانيه، فانت قادر على انك غتلقى جميع الفرص كيفاش تقدر تجي لالمانيا. كاين الكثير والعديد من الطرق، وهما الا تتعلمتي اللغة الالمانيه، فشنو الربح عندهم هما في هادشي كامل؟ غنعطيك واحد المثال وغنوضح لك الصورة باش تحاول تفهم. دابا ايطاليا ملي كتفتح هذوك قوانين decreto flussi ديال ال contrat اللي كيخرجوا كل عام، كيجلبوا بهم اليد العاملة خارج ايطاليا، اش كيوقع في هذاك le moment اللي كيكونوا مفتوحين هذوك القوانين؟ اش كيوقع؟ كيكثروا واحد النسبة ديال الناس.